بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وإن تظاهر عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين سبحان الله والملائكة بعد ذلك ظهير ما شاء الله ما شاء الله عسى ربه إن طلقكن أن ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في صوتك ما شاء الله नहीं खुल के दाद दिया مؤمنا ما شاء الله ما شاء الله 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 أكبر الله إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون ما شاء الله مسلمات मेहरबानी फरमाए नारे तकबीर अज़मत कुरान अज़मत
Allah. Wah kali biasa wah. صوتا جميل مؤمنا الله क्या अंदाज سبحان الله سبحان الله سبحان الله بارك الله في حياتي. ما هذا الجمال أحسنت أحسن جميل لست عليك ما شاء الله بارك الله عسى
في الصوت وعمل أزواجا خيرا سبحان الله ما شاء الله تائبات الله أكبر مسلمات مؤمنات قانتات الله أكبر ما شاء الله صوتا جميلا ما شاء الله الذين آمنوا أنفسهم وأهليكم ما شاء الله ما شاء الله وقودها الناس والحجارة थका बैठे मैं मोबाइल लेने यहाँ पे ब्रेस में وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون ويفعلون ما يؤمرون ما شاء الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. سبحان الله. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان إذا बहुत खूब अल्लाह आपको जय खैर